የማን ነው ወንድም ወደደው ትንሽ ያሳድግነው አላህ ያሰደደው መክሉቃቱን ሁላ ከድሮ ባጋደደው ሁቡ እንደ እሳት ሆኖ ስንቱን አነደደው እንደ አለንጋ ሆኖ የሱን ጥሩ ቀጣው غبرا يترقى وجفر أبرار عمر فروزنا علي الكرار لما ما بجوت الجنة كرار فرق كونوا فجوت ينقل واشرار ترسى شمال الخلا نبر مثل اللهم صل ميزان فائض بغيث نفعته سبب فضلنا بكل نعمته عليه في كل وقت والحظة أفضل صلاتك وتسليماتك بحر رحمته حتى الواقف فيض مجده أبدا ظريف جنوده به في القلب عاكف في باب مولاه المحب عاكف مجلى رئيسه تجلاتك أمر خائفنا النعمة الكبرى سيد العالم أجلهم قدرا أكمل من حوى شرفا وفقرا مرجع الخلائق في الدنيا والأخرى ملاذ الأحبة يوم لقائك اللهم صل سمان ملك جبريل سند سليمان سجون مرالين ونسمان ساري سير طلحة زبير عبد الرحمن عامر ونون حضرة غربك سنتباتي هنا وانجل ياركسو طعب المنظر طري ياركسكسو كصوبة عشر وقت نكسو የሚያፋቅቅ ቅዱስ እንኳን ያስነከሰው ጀዝቦ ከላይ መጥቶ ስንቱን መዘረተው اللهم صل بركاهون بغلبت لا تزلق اللهم أعطاه مولاه خير مثاله تميز بها بين أشكاله لم يدرك أحد قدر كماله كلف معانيه واسم جماله سكان أرضك كذا سمائك يا أيها النور العظيم قدره يا ابن كريما كثيرا خيره يا ابن رحيما كثيرا خيره يا ابن كريما لا يوصى فقره بحر مديعك بعيد قعره غرق فيه كل أحبابك اللهم صل وسلم عدد ما في المنبر